وتماثيل بوذا قائمة في الجبال ويرتادها الناس كبارا وصغارا، إذ تتردد أصداء ماض تقليدي بانسجام تام مع نبض حاضر من الحداثة السريعة التي لا تجد وقتا للتأمل السرمدي كما يفعل بوذا في تماثيله. نحن هنا في معبد بوذي جئنا لزيارته، فالبوذية والكونفوشية هما المكونان الرئيسيان للثقافة الكورية الجنوبية قبل أن تدخل المذاهب المسيحية في العصور اللاحقة إلى هذا البلد. ولكن من يزور كوريا الجنوبية يلاحظ الانسجام والتعايش، ذلك أن التنمية هي الهدف المشترك للجميع في ظل حكم ديمقراطي. على أن غزو الكوريين لأسواق العالم يقوم على دراسات معمقة، فلم تتوقف صناعاتهم عند المنتجات الثقيلة، بل تحتل شركاتهم اليوم مثل سامسونج وإل جي موقع الصدارة بين الشركات العاملة في إنتاج الأجهزة المنزلية ومنتجات التكنولوجيا المتقدمة. حين تزور مصانع إحدى الشركات الكورية العملاقة تتجلى قيم التفاني في العمل أمام عينيك. سمحت لنا شركة إل جي بتصوير أجزاء من خطوط تجميع ثلاجاتها وتلفزيوناتها وما تنتجه من هواتف نقالة. هذا خط تجميع الثلاجات، إذ يقول المسؤولون إن إل جي هي اليوم ثاني أكبر منتج للثلاجات في العالم بعد شركة ويرلبول الأمريكية. وقد منعنا الأمن من تصوير كل مراحل الإنتاج وآلاته الحديثة خشية أن يشاهدها الصينيون ويقلدوها. ومن طريف ما ذكروه لنا قبل بدء التصوير أنهم يتعاونون مع مهندس عربي مصري ذائع الصيت في تصميم الثلاجات من الداخل. وما زلت أتساءل من لحظتها، ترى ما الذي يمنعنا من توظيف طاقاتنا في مشاريع مماثلة ونحن أغنى من كوريا في الموارد وخيرات الطبيعة؟ هذه العمالة الماهرة المتفانية هي رصيد كوريا ونتاج مدارسها. فهنا في خط تجميع التلفزيونات تكاد لا تسمع إلا صوت الماكينات الخافت إذ يجمع الجهاز في وقت قياسي، وإذ تشير لافتة إلكترونية إلى أن نسبة الوقت المهدور دون إنتاج هي 6 في 1000. ويقول السيد كيم نائب رئيس إل جي أن سر نجاح الشركة هو العاملون لديها. هناك عدة عوامل قد تكمن وراء نجاح شركة أو بلد، لكن من أهمها كما أعتقد الناس والثقافة. فنحن لدينا موظفون ذو ثقافة ومستوى عال من التعليم، وهم منظمون ويؤمنون بقيم السرعة والإبداع. إنهم يستبقون الواقع بالتفكير ويستعدون وينهون العمل بسرعة وكفاءة. والأمر ذاته في خط إنتاج الهواتف النقالة، إذ منعنا من تصوير كل المراحل خشية المنافسة. ويعترف القائمون على إل جي بأن شركتهم تأخرت عن المنافسين من أمثال سامسونج وأبل في إنتاج الهواتف الذكية، فكلفها ذلك كثيرا، غير أنها تستعد لطرح ما يعوضها. وسألت السيد كيم الذي عمل من مقره الرئيس في دبي 6 سنوات في المنطقة العربية عما يحول دون قيام شركات عالمية عملاقة في بلداننا، أو تبلغ بلداننا على غناها في الموارد ما بلغته كوريا على فقرها في الموارد. إنهم لا يثقون في بعضهم البعض. لهذا السبب في شركة مملوكة لعائلة فإن المسؤولية تعطى في الحد الأقصى لابن العم أو لابن ابن العم، وفي المقام الأول تعطى للابن، لكنها لا تفتح للآخرين لأنهم لا يثقون بهم. وهذا هو السبب في أنه لا يمكنهم إنشاء شركة كبيرة مثل إل جي. إنهم لا يستطيعون إنشاء شركة مساهمة عامة بدون الانفتاح على المواهب العالمية.
كيف يستطيعون إنشاء شركة عالمية؟ إنهم عاطفيون وليسوا علميين، ليسوا هادئين مثل الأمريكيين والألمان الذين هم هادئون ومنظمون. أيا تحدثت معه من الكوريين يقول لك إن سر نجاحهم هو الإنسان المتفاني والمدرب والماهر في أدائه. الإنسان هو رأس المال الأساس، لكن من يصنع الإنسان المنتج؟ إنها المدرسة. هناك في الثقافة الكونفوشية قول يردده الناس في شرق آسيا: الملك والوالدان والمعلم، ومنه تنبع ثقافة التعليم في كوريا وغيرها. هذه مدرسة حكومية ابتدائية ومتوسطة زرناها في الصباح الباكر علنا نطلع عن كثب على واحد من أفضل نظم التعليم في العالم، رغم أنه ظل حتى وقت قريب يتسم بصرامة تثير انتقادات كثيرة لقسوتها على التلاميذ. Korea had a very huge success in educational development and economic development. كان لدى كوريا نجاح كبير في التنمية التعليمية والاقتصادية، ولكن المردود الجانبي هو أنها خلقت تنافسا كبيرا بين التلامذة من أجل دخول الجامعات، وحتى على مستوى المدارس الثانوية كان هناك تنافس شديد لدخول الثانويات والجامعات، فهذه الخلفية كانت تأثيرا جانبيا على تطور كوريا الجنوبية. فحتى ما قبل عامين لم يكن التلميذ الكوري يتمتع إلا بيوم واحد من الإجازة في الأسبوع، إلى أن أضيف يوم السبت للعطلة الأسبوعية. وحتى بعد ذلك فإن عدد أيام الدراسة في كوريا لا يقل عن 260 يوما في العام، وهو أكثر بكثير مما يمضيه الطلبة في أمريكا وأوروبا في المدرسة. ولا ينتهي اليوم الدراسي بعودة الطالب إلى البيت، بل إن المدرسة تفتح أبوابها في الفترة المسائية لمزيد من الدروس الإضافية، وتنفق كل أسرة كورية ما معدله 8% من دخلها السنوي لتأمين تعليم إضافي لأبنائها. وتنفق الحكومة بسخاء على التعليم في المرحلة الأساسية باعتبارها المرحلة التي يتأسس فيها التلميذ وتنصقل مواهبه. ولا تبخل الحكومة في تجهيز المدارس بكل ما تحتاج وتوفير العون المناسب للطلبة من ذوي الاحتياجات الخاصة. أما مهنة التدريس فهي من المهن المقدرة في البلاد، ويقبل عليها الخريجون الأكفاء لما لها من مزايا ورواتب مجزية، إذ يبدأ راتب المدرس الجديد بحدود $2000 في الشهر. الأساتذة يدفع لهم بشكل جيد في كوريا مقارنة بغيرها من المهن، والمجتمع كذلك يعاملهم باحترام، فالمرء يشعر بالسعادة وهو يعلم الأولاد ويحظى باحترام جراء ذلك. والتعليم مهنة فيها أيام عطلة كثيرة، لذلك تستطيع كمعلم أن تستمتع بحياتك. وهو ما انعكس على ما يحققه الطلبة الكوريون في المسابقات العالمية، رغم ما يعتري النظام من قصور عاطفي كما يقول الخبراء. وقبل أن ننهي التصوير مع هؤلاء الصغار، أصرت إدارة المدرسة على أن نتناول الغداء مع التلاميذ قبل الانصراف. ويتسم النظام بمنافسة شديدة تحمل الأسرة أعباء كبيرة، ذاك أن من يتخلف قد لا يجد فرصة عمل في بيئة شديدة التنافس. كما تتحمل الأم بالذات مسؤولية كبيرة بمتابعة أطفالها، فمستقبل الأبناء عبر تعليمهم هو الشغل الأول والأخير لكل أفراد الأسرة.
أعتقد أنه ينبغي عليك مراجعة الفترة بعد الحرب الكورية. آنذاك لم يكن هناك أي شيء، لم توجد مبان مدرسية أو أساتذة، لم يكن هناك أي شيء، فما ركزنا عليه وما ركز عليه الكوريون هو التعليم، لأن ذلك كان الشيء الوحيد المتبقي لنا.